बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और हम कुरान मजीद की तिलावत करेंगे 25 पारे की। रुकू नंबर 3 आयत नंबर 4। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वमा असाबकुम फमिमा कसबत अयदीकुम वयख्फु अन कसीर वमा अंतुम बिमुअ्जिज़ीना फिल अर्द वमा लकुम मिन दूनिल्लाहि वल अल्लाह वल नसीर वमिन आयतिहिल जुरूद फिल जमीइल अलीम इन्ना यशअ बिसूर रहीम इन्ना फी ज़ालिका लआयातुन लिकुल्लि सब्बार शकूर औ युइकुन्ना बिमा कसबू यफूअ कसीर वयअलमुल्लज़ीना युजादिलूना फिल यतीम बलागुम मिन हैस फमा ऊतीतुम मिन शैइन फमतउल हयातुद दुनिया वमा इंदल्लाहि खैरुन व अकबर लल्लज़ीना आमनु व अला इब्राहीम वतक़ूलून वल्लज़ीना युख़्तिऊन कबाइरल इस्मि वल फ़वाहिश व इज़ा मअू ज़ारूहुम यग़फ़िरून वल्लज़ीना रब्बिहुम व अक़ीमुस्सलात व अमरुहुम शुरा बैनहुम व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून वल्लज़ीना इज़ा अस्बाहुमुल मग़यु हुम यन्सरून وجزاء سيئات سيئاتهم من الله فمن وأسهل فجاره على الله إثم لا يحب الظالمين ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق أولئك لهم العذاب الأليم ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن أعظم الأمور ومن يضلل الله فما له من أولين من بعده وترى الظالمين لما وعصوا يقولون هل مضى السبيل وتراهم يعرضون عليها خاشعين من الجوع ينظرون من طرف خفيف وقال الذين آمنوا خاسرين الذين خاسرون أنفسهم وأحياهم بالقيامة ألا إن الظالمين في عذاب مقيم وما كان لهم من أولياء ينصرون من دون الله ومن يضلل الله فما له من سبيل استجيئوا من ربكم من قبل أيام يوم لا موت الله ملاكم من يومئذ فما لكم من النكير وإن أرادوا فما أرسلناك عليهم حفيظ إن إليك إلى البلاغ وإن إذا ذقنا الإنسان من رحمة فريها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن الله غفور إلى الله ملك السماوات والأرض يخلق من يشاء يهب من يشاء يزوق أو ينزقهم وأنثى ويجعل من يشاء إقام إنهم إليه من قدير وما كان لبيش كل مدار الله إلا وحي أو وراء إجاب أو يرسل رسولا ما يشاء فإنهم إلى حكيم وذلك أوحينا إليك روح من أمر ما كنت تدري من كتاب والإيمان والإقرار جعلهم نور من إدانا وإنك لتهدي إن سير المستقيم صراط الله الذين لهم السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور حميم والكتاب المبين إن جعلنا قرآنا أعظم
توكلون وإنهم في كتاب الحكيم أفنسكيب إليكم السكير صفحا أن كنا قوما مسرفين وكن أرسلنا أولين وما يأتيهم من نعمات يستهزئون فأهلكنا أشهاد وردا مثال الأولين ولن أسان من خلق السماوات والأرض ليكن لهن لخالقنه العزيز العليم الذين جعل لكم الأرض مهادا وجعل لكم فيها سبحان الله تهتدون والذين نزل السماء إماء بكير ونشناها به كذلك تخرجون والذين خلقوا الأزواج وجعل فتنة والأنعام تركبون لتسمعون على أذاهم نعمات ربهم إذا استقبام إليه وتقوا سبحان الذين استثنى عن هذا وما كنا له مقرمين وإنا إلى ربنا لمنقلبون وجعلوا له عبادي عظيم إن الإنسان لكفر مبين ومن اتبع بنات وأصحابهم بالبينات وإذا بشروا أحدادهم بما ضرب الرحمن ظلم وهو قصير أولام وهو عزيز مبين وجعل الملائكة الذين هم رحمة الإنسان فشاد خلق السكان ويسألون وقالوا لو شاء الرحمن معبودونهم وما لهم كذاب أنهم إن يخسرون أم أيتينا كتابا من قبله فهم به مستمسكون بل كانوا إنا جعلنا أنا على أمات وإنا أسرهم مهتدون وذلك ما أرسلنا من قبلك في قراب إلى كلك متفاها إنا جدنا أنا على أمات وإنا على أثار مقتدون قل أول جئتكم بهذا مما وجدتم آباءكم قالوا إنا بما أرسلتم في كافرون فانكمتم منهم كنز كيف كان عاقبة المكذبين